هات ستي انا بغسلهم عندك. شو تغسليهم؟ هدول اواعي سالم، انا كل يوم بشمشمهم مشان احس كانه عايش معي. شو كانه؟ لساته عايش معي بضلوعي، بعروقي، بدمي، بشراييني، بحليب صدري. من هون رضعته، من هون. لك الله ينتقم منهم يا حق. أكيد أكيد بده ينتقم، وعن قريب، عن قريب كتير إن شاء الله يا ستي. الله يطول بعمرك ويقويكي. أخ منك يا أبو عرب.